السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساءكم معطر بذكر الله، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم عندي في قناتي مينا شانيل. أعتذر عن التأخير، هذا عندي مدة ما درتش فيديو، بصح اليوم وليت لكم بفيديو جميلة، تحضيراتي كي كنت رايحة للعرس. يعني صافي شغل هكذا، ماشي عرس يعني كبير، c'est juste une petite réception ولا عرضة. نقولها بالمناسبة، لأختي نقولها مبروك عليك، كل شيء مبروك، الختانة تاع ولادك، ربي إن شاء الله يحفظهم إن شاء الله، العقوبة لزواجهم، العقوبة للأفراح واحد أخرين إن شاء الله. Voilà، هنا كيما راكم تشوفوا وجدت واش راح نلبس. ما لبستش حاجة كبيرة، لبست برك هذا caftan simple بزاف بزاف، la couleur تاعو هكذا جاي en vert، مع هاد la parure تاع حريم السلطان. هذه واحدة اخرى ماشي هذيك اللي وريتها لكم الخطرة اللي فاتت، même la couleur تاعها تشبه لهذا ال caftan. عنده la ceinture. جبت هذا ثاني sac à main صغير، la couleur تاعو noir، مع واحد la chaussure ثاني. قلت لكم بالنسبة la chaussure، لبست هذاك الصباط talon كحل جاي مع assorti مع هذيك la sacoche ولا هذاك ال sac صغير اللي وجدته. ثاني وجدت شوية مكياج، حاجة خفيفة كاع برك، ما درتش هكذا حاجة تكون كبيرة، parce que قلت لكم c'est une petite réception برك، ماشي زعما عرس هكذا كبير. هنا راني نوري لكم كيفاش خرج، كيفاش جاني ال caftan هذاك. قلت لكم شباب بزاف، simple وثاني خفيف. شدينا الطريق تاعنا، رانا رايحين لعند اختي. قلت لكم كنا رايحين للطريق واحد السخانه هذاك النهار، parce que كانت دارت الفطور وثاني فطور مع وقهوة. على بالكم واحد السخانه، كنا نمشيو في الطريق، heureusement، شغل la voiture ولا اللي رحنا بها فيها la clim. Alors قلت لكم، رحنا هكذاك الوقت 10:30 11 باش نوصلوا في وقت الفطور، لأن المسافة بيننا وبين أختي هذيك هكذا à peu près une heure تاع طريق ولا ساعة تاع مشية. هنا صورت لكم شوية، هنا كنا قريب نوصلوا. بالنسبة لل cadeau ما شريت لهاش هكذا، شغل زعما ما عنديش فكرة كيفاش راح نشارك معكم فكرة. بالنسبة لل cadeau عطيت لها برك دراهم، وثاني درت لها الحلوة. هذا ما كان. حنا نديرو هنا في القبايل عندنا كي نروحو زعما واحد الختانة ولا الحاجة الأولى نديوها هي البيض، ومن بعد نديو هكذا cadeau ولا دراهم ولا كل واحد ومقدورو. هنا كي وصلت شوفوا هنا واش دارت، درت لنا زيتون les frites ومع الروز. فطرنا البنات وقعدنا وجدنا هكذا وقيته الله الله مع la famille تاعي. تلاقيت مع خواتاتي، نساء خاوتي، كامل la famille كامل تلمينا احلى لمه. هذه هي. ومن بعد كي لحقت كنت رايحة لدارنا، ومن بعد كي وصلت لدارنا ريحنا شوية، ومع العشية قلت لهم رايحة حبيت ناكل البخسيس ولا الكرموس، ولا على بالكم شحال توحشتوه، هنا عندنا مازال ما طابش. ومن بعد رحت للبحيره تاعنا ولا وين عندنا هذو الشجر تاع الكرموس. على بالكم واحد الراحة، واحد la nostalgie. عندي بزاف ما روحتش، توحشت دارنا، توحشت هذه وين تربيت، توحشت حاله. هنا نوري لكم البنات هذاك، حنا نقولوا له الكرموس، ما على باليش بالقبيليه، حنا نقولوا له الكرموس، داك الصبار هذاك التين الشوكي. شوفوا البنات المهم هذا شحال توحشتو، عندي بزاف ما كليتوش. هنا الاغلبية تاعنا، زعما وين كاين كلش في هذاك النهار، كي في هذاك العام كي تحرق صافي تحرق كلش. هنا راني نصور لكم برك شوية هكذا مقتطفات. هنا راني نوري لكم هذا العفسة واش نحيو به الكرموس. ما كنتش قادرة نحي ولا التين هذاك parce que غير بيد وحده. من بعد غدوه من داك نحات لي ماما. هنا راني نصور لكم بعض هكذا اللقطات، نصوركم هذه la vue. هنا عندنا وين قلت لكم في دارنا كي نروح على بالكم واحد الراحة، واحد على بالكم واحد la nostalgie. نتفكر طفله كيما يقولوا نهار تتزوج، من بعد زعما كي تولي لدارهم تقول jamais كاع عشت في هذاك الدار، jamais تقول ما على بالش. انا يجيني واحد الاحساس comme si ما فتش كاع من هذيك الدار ولا من هذه البحيرة ولا من هذو. بصح انا فوتنا صغرنا، كبرنا، زدنا هنا كبرنا. voilà هذه هي. هنا كنت نحي البخسيس، كاين اللي لقيتهم طايبين، كاين اللي لقيتهم ماشي طايبين. عندنا هذو الشجر تاع البخسيس، ولا تاع الكرموس، عندنا تاع الرمان، كاين هذيك تاع النجاص كيف كيف، عندنا كاين تاع العنب. voilà هنا راني نصور لكم تشوفوا شوية. هنا البنات، هاني نوري لكم هذا هو ال maïs ولا الذرة. كيف كيف خويا اللي غرسو هنا. واش نحيت واحد البخسيس ولا واحد الكرموس، واش نقول لكم على بالكم غسلته، بديت معايا ما بارد، غسلته قعدت كليت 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 حتى شبعت. نحيت كامل هذاك الوحشة تاع البخسيس. انا ما نحبش هذاك القشر تاعو. شوفوا البنات الله يبارك ما شاء الله، واحد البخسيس الله يبارك. شوفوا شهيتكم في الجنة البنات. هكذا peut-être نتوما تشوفوا بلي زعما راني نصور هكذا حاجة ماشي زعما، بصح انا voilà قلت لكم توحشت كلش. هنا ثاني راني نوري لكم هذه الليمون ولا القارص، شجرة تاع القارص. وريت لكم ثاني شوية الورود تاع ماما. voilà البنات. ومن بعد غدوه من داك قلت لها الماما نروحو نحيو التوت ولا هذا التوت هذا. كي شوف البنات كيفاش كنا نديرو بكري كي كنا صغار، نحيوهم ومن بعد نجيبو هذه واحدة شغل كيف نقولوا عشبه هكذاك، ومن بعد تكون يابسة ندخلو كامل ندخلو كامل هذاك التوت فيه. هنا كانت راحت معانا ماما، ربي يحفظها، ربي يطول في عمرها ان شاء الله يا ربي، ربي يحفظك يا ماما الغالية. مسكينه كل حاجة نقولها توحشتها ولا حبيتها تروح تجري تجيبها لي، سواء ليا ولا لوليدي ولا لراجلي. ربي يحفظك يا امي، ربي يحفظك يا ماما. من بعد قلت لها هاكي، قالت لي صوريني انا نخدم فيهم، نخدم لك لسليمان. ومن بعد انا نصور لها وهي تخدم. الى هنا وصلنا la fin تاع la vidéo تاعنا. ان شاء الله عجبتكم la vidéo تاع اليوم. هنا برك درت لكم هكذا جولة خفيفة في احد محلات تاع القش تاع الرجال. راجلي كان خاصو بونطالو راح يشريه، alors صورت لكم شوية برك. كاين كلش الله يبارك، بصح هكذا les prix شوية غاليين mais تلقاو la qualité بزاف شابه. Voilà، اتهلاو في روحكم إمالا بزاف بزاف. ما تنسونيش un j'aime، un commentaire. اللي مازال ما اشتركش في القناة نقول لكم مرحبا بكم، اشتركوا. ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاعنا. تهلاو في روحكم، مع السلامة، الى فيديو واحد اخر ان شاء الله.